حبيب سلام الدريات هي يعني موسيقي امازيغي يكشمل الموسيقى الامازيغية تقريبا ورادني 5 سنين، والله اعلم، تقريبا 5 سنين، سنة ولا 4 سنين زود غير. يعني واخا جا جديد الموسيقى الامازيغية ويعني وري عاش الروايس ودارت التجربة الحلقة ودارت لي يعني التفت، ولكن لا درست اللمسانس واحد انتفت. يعني الفنان هذا غادي نسمي الفنان يستحق الفنان، يعني شكون تقريبا يسكريان سنة الاغنيات، يعني وسميت المرحلة اللي يعني الرسالات اللي تم الرسالة اللي صيفط القطعتين شمنت وغادي واخا جا جديد الميدان يعني كل يتاوي الوقت نس كل يتاوي الوقت نس سميتو المادة اللي غادي يقدم يعني ينطبق موسيقي ان صح التعبير يفولشي بزاف يفولشي حتى هدف يختص زوج تلا اربعة الطالب زوج، يعني خصوصا وقيلا اختنا الدرسي وكرا يعني تفولشي بزاف يشمح حتى الدري ثاني مزيان المقطع يعني فولشي نبوم يفولشي. يعني الدري اللي دارت المسانس هو بالنسبة لي انت هي اضافه الموسيقى الامازيغية، واخا ورتي واخا وريك شي من الروايز ورداش تجربه الحلقة وري فهمتي ولا لا وري جول هي الجولان الروايس ولا يعني الرايس غير جا تحريفيت، يعني جا موسيقي هو جا موسيقي عصري ربما حتى هو يعيش المغرب، لكن دارت المسانس اضافه للموسيقى الامازيغية. يوجد الاضافة الموسيقى الامازيغية لنا يوجد الاضافة طلع الاضافة هذه. يعني بالنسبة لي هو دار السيليات سو قدام دار السيلي النجاح بزاف في الموسيقى الامازيغية سو قدام. يعني انت غير دار ما تخدم يتاول وقت يخدم في المقطع يعني الاغنية ورد جا يعني البومات جا اغنية وحده فاش يتخدم يصوب مزيان حتى يعني اللي دارس اللي تلشم الكلمة اللي راه هو بالنسبة لي انت جا اضافه بالنسبة للموسيقى الامازيغية. وهذا يبان اليان الشاب بيضنا يعني ابا عمران الدري ديال ابا عمران، يعني كي تسمي توي شهر ديال الفيديو سي قدام اللي غيتغني تسفيفت تسفيفت صح التعبير الاغنية نتاع عمران اللي مزيت ولا كودان تقريبا 6 سنين هادو ولا زوج غيشان. يعني زعما يبدا كيما كيسير فيديوهات غير يعني انا بالنسبة ليا حتى الدريان يعني دار لي ولكن غيوفا يعني كتاب كلمات الشعر الامازيغي دار يعني غير ضرب فيها الشعر المليح يا كان تقصي ديال المليح مثلا الموسيقى مثلا يعني الكلمات غير تجانت كان التقصي ديال المليح هي في المونتيج اللي راه داسي يسجل الميان كان الشركة اللي سجل راه اللي حتى انت راسي البلاصة لان سيدي جا موهوب لا الموهبة تي الرغبة فهمتيني ولا لا يشد الخيران ابا عمران الدري سميتو ابا عمران غتسولني هو بالنسبة لي حتى انت يباني دارت درسي لي النجاح الموسيقى سو قدام، ولكن غيوفا كيتسولني غيوفا الكاتب الكلمات هي فيما تيتعاون ارد يبان مزيان ارد يسجل الاول الثاني انا الدرس لي البلاصص يعني لان تسجيل الاغنية الامازيغية خصها لي ضروري خصها غا ما شكون يمكنش يقدم تمشي يعني يعني تقريبا كلشي مقورن بني غني ولد يعني ورلين يعني ولكن كيتوني خسينات يعني ماشي يسقسي وين يضنا ولا لا، ولكن وين كيبان خص الحال حدا ربما ديال وين يضنا نوربان ربما وجو وتنجز انت وين يسوني واللي سجل. لكن بالنسبة للموسيقيين واللي كانت الالات يعني اللي شفتيني ضرابا ولا غون لا نبدا الموسيقيين واللي تعلم الالات غون بالنسبة لي انت وانا كوي الموسيقية المعنى الموسيقي الفنانة هو اللي كانت الالات تيجان، لكن غير يسون ولي بالنسبة للتسجيل بالنسبة للجرأه بالنسبة للجرأه يعني غنيت الجرأة باش تسجل صوت ديال الاغنية الصوت نيت دوغمونيش تسجلت يعني دار الحضور كيسوني غسيناد دا ما كل الهرجة دولا فهمتيني ولا لا هو دو كان يتنشرو هو يويس نختاد يويس هو ديك الرجال اللي غيموت عندنا نيتو يويس فلان هما خدتو نيت اللي غيسول هذا سنيتو الديسر ديال غيويس شعر ديال يموت هو يتنشري هو يويس فلان يويس فلان سولو اللي والو ورت لي الموسيقى هذا تعاود غير اللي يسرو رجلي كله غير اللي يسجل المرحومة نارتي تي تيني ورت حطيتي الطريقة لا موسيقى لا غير ران صافي بالنسبة لي كي ران صافي. ويتنشر بدا لا اله الا الله. غنريد الموسيقى راني جا، فهمتي؟ وحتى الحق وفتي تشيت الحاج، تريد الشهرة، تريد انا تشيت الحاج تيجان professionnel، لا بلا رديتي خدمة، ولكن ورديت موهوب، ورت لي موهبة الصوت، ورت لي موهبة، على الاقل سجل. اشكون يغدر تيوتات الحاج دياتين ديال الحاج دياتين شاتي هو تريتماني. اما غتشات الفيديوهات، هاتي واحد على شي الفيديوهات، هاتي الفيديوهات غير فوس كيف غتستوات غير ستيف غيدي انت شات ارتي تصورت واحد ديال تشهرت المثال. لكن هاتي تو فنان غان بالنسبة لي انت ولو واضح انني جاي فلان ولا يسنوا هان، بالنسبة لي ليس فنانا باش الطولة، حتى انا احتراماتي للجميع، لكن الفن مثلا او ديال الجديد بدع اللحن او الكلمات ورتوفيتي مثلا، على الاقل داش مقرد تافت الكاتب، تافت الملحن، تافت ولا اللي كيسجل الا، ولكن انت تنسي تقلات في رجلين تريس هو يوسف فلان يوسف فلانه. بالنسبة لهذاك ماشي فن، ماشي موسيقى، الهرج كيان الهرج لقيت. على كل حال غير كده ديال الفيديو نغصة بلاتي الافكار نون ولدت الفكرة في سناد نسوني ابا عمران حبيب. سلام، تعليق، السلام عليكم.